النجف. أصل الاسم النيجف، والني اسم بحيرة كبيرة كانت في ظهر الكوفة وقد جفت، فأخذ الناس يقولون النيجف النيجف. ومع مرور الزمان أطلق على اسم ذاك المكان النجف، وفيه مرقد أمير المؤمنين عليه السلام وعدة من الأنبياء كآدم ونوح وصالح وهود عليهم السلام. والنجف اليوم مدينة عامرة تحوي حوزة علمية كبيرة.